السلام عليكم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو الاول، البارتي الاولى من دروس اولا من حصص ديال بريباراسيون بالنسبه للمدارس العليا، بالنسبه للمباراه ديال الطب، المباراه ديال الانصام اكسيتيرا. اذا المدارس العليا نبداو بالسؤال الاول اولا الامتحان ديال السنه 2020، امتحان السنه السابقه، السنه الفائته. اذا السؤال كيسيون 61 شنو كان عندنا هنا؟ السؤال 61 كيسيون 61 هذا هو الكيسيون الاولى في الباط. اذا في هذا الكيسيون هذه شنو عطاونا سي الا كانت عندنا واحد لو نومبر زد، عدد عقدي معياره غاسين دو 2، يعني لا نورم ديالو هي غاسين، الموديل ديالو عفوا هو غاسين دو 2. اي لارغيمون ديال زد عطاوها لينا، لارغيمون ديال زد عطاو لينا إيكال بي سور 3. شنو السؤال اللي سولونا هنا؟ قالوا لنا فإن زد أس 8 يساوي، يعني خصنا نحسبو زد أس 8. عطاونا 5 ديال الاختيارات هنا. الامتحان كان اختيار واحد اللي صحيح في جميع الأجوبة. إذا السؤال الأول قلنا 5 ديال الاختيارات عطاونا هنا A B C D و E. بالنسبة ل A عطاونا 8 زائد إي 8 غاسين 3 اكسيتيرا. دونك هنا الطريقه الوحيده اللي ممكن نديرو او لا زعما الفكره اللي ممكن نفكروا فيها هو نحسبوا زد اس 8. زد اس 8 نطبقوا واحد الفورميل ديال موافر ولا اللي معروفه قلنا فاش تنبغوا نحسبوا شي حاجه فيها الاس. اذا خصنا نكونوا عارفين البروبريتي هذه. قلنا زد تساوي العدد زد تساوي هو الموديل هو غاسين دو 2. اذا زد عامل غاسين دو 2 عامل cos ديال l'argument اللي هي بي سور 3 بلس اي سينوس بي سور 3. دونك الا بغينا نحسبو زد ا بويسونس 8، الا بغينا نحسبو زد اس 8 شنو غادي يكون؟ غادي يكون هادشي كامل اس 8 غاسين دو 2 فاكتور cos بي سور 3 بلس اي سينوس بي سور 3. هادشي كامل غادي يرفعو اس 8. هنا خصنا نكونو عارفين بان الموديل هو اللي كيترفع أس 8، يعني كنديرو غاسين ديال 2 على بويسونس 8 و هاد الكوس والسينوس كيرجع للضرب، كيرجع الكوس ديال 8 بي على 3 زائد اي سينوس ديال 8 بي على 3. كيفاش غادي نديرو نحسبو هادشي هذا؟ غاسين دو 2 أس 8 ممكن نفكرو فيها بحال هكا، هي غاسين دو 2 على بويسونس 4. كاين بزاف طرق ديال الحساب، وهذه هي 2 على بويسونس 4 و 2 على بويسونس 4 هي 16. اذا عطينا هذه 16، 2 على بويسونس 4 هي 2 فوا 2 فوا 2 4 المرات هي 16 عامل. هنا كوس 8 بي 3 ممكن نفكروا فيها بحال هكا، كوس كاين بزاف طرق باش نحسبوا هاد كوس 8 بي 3. اذا لاحظوا معايا عندنا 8 بي على 3 ممكن نفكوها بهاد الطريقه هذه، نرجعوها هي 6 بي، هي 6 بي ناقص 2 بي هادي 3 وهادي 3. علاش درت هاد 6 بي؟ باش يكون عندي واحد الاختزال، بقى لي هنا 2 بي ناقص 2 بي 3 موان 2 بي سور 3. اذا بقى لنا كوس ديال 2 بي. علاش هاد التفكيك هذا خصو يكون عدد زوجي مع بي؟ علاش هاد التفكيك هذا؟ حيت عندنا واحد البروبريتي كتقول لينا الا كان عندنا دونك هنا 2 بي موان 2 بي سور 3. إلا كانت عندنا دونك عطينا هنا 16، إلا كان عندنا هنا 2 بي ولا 4 بي ولا 6 بي في الكوس و السينوس كيمشيو، يعني كيبقى الكوس ديال موان 2 بي سور 3. هنا عفوا بلوس هادي بلوس عفوا 6 بي زائد 2 بي اللي هي 8 بي. إذا زائد إي سينوس ديال 2 بي سور 3. ملي توصلنا هنا خصنا نكونو عارفين واحد المسألة، هو هاد لي فالور هادو دابا خصنا نحسبو هاد العدد نرجعو للفورم الجبريك. هاد لي فالور هادو الا بغينا نعرفوهم نديرو سيركل تريغونوميتري بحال هكا. نقدرو نحتاجو حتى ديك الطابلو اللي كنا كنعرفوه ديال لي فالور ايزويال. الا درنا سيركل تريغونوميتريك 2 بي سور 3 فين كاينه 2 بي سور 3؟ بي سور 3 هذه هي بي، هو الناس دائره هذا هو بي. وإلا بغينا بي سور 3 كيفاش غنديرو؟ نقسمو هاد بي كامله نقسموها 3، نحاولو 3 الأجزاء يكونوا تقريبا متساويين. إذا هنا هذا هو صفر،
هنا غتكون 2 بي سور 3 هي هذه 2 بي سور 3 في هاد البوزيسيون. اذا 2 بي سور 3 تقريبا غتجي يكون 2 بي مقسمه على 3 ديال الاجزاء. هاد بي سور 3 هاد 2 بي سور 3 هاد 3 بي سور 3 3 بي سور 3 اللي هي بي. اذا هنا كاينه 2 بي سور 3. الكوس ديالها غادي يكون هنا كنبروجيتيو سيغ هاد لاكس هذا والسينوس غيكون هنا. هو هذا الكوس وهنا هذا السينوس. كنا حافظينهم مزيان، كنا حافظينهم غنديرو ديريكتومون ريزولتا. ما كناش حافظين هاد الكوس ديال 2 بي سور 3 والسينوس ديال 2 بي سور 3. نديرو هاد السيركل تريغونوميتريك ونتذكروه. اذا الكوس ديال 2 بي سور 3 هنا في نظركم غتكون تقريبا في النص. انا كندير بحال هكا. اذا رسمتي واحد الشكل يكون تقريبا هادي. اصلا كنبقاو عاقلين على هاد لي فالور هادو ديال الطابلو. دونك هادو راه بحال غير فقط متقابلين. هذا الا كانت هادي هذا كيكون نص وهذا النص. الا كانت هادي ان دومي هادي تكون موان ان دومي. وهاد لي فالور كيكونوا بحال. اذا السينوس غيكون بوزيتيف والكوس غادي يكون نيجاتيف. هنا ممكن نفكروا في واحد المساله. الا ما كناش حافظين كاع هنا في الاختيارات اللي عطاونا، الا نشرنا هذه واخا الا نشرنا هذه الاولى غتكون نيجاتيف والثانيه غتكون بوزيتيف، حيت عرفنا ان الكوس غيكون نيجاتيف والسينوس بوزيتيف. الا شفنا في هادو كاملين الاولى نيجاتيف والثانيه بوزيتيف، كاين فقط في الاختيار بي. كاين فقط في الاختيار هذا. لاحظوا معايا هنا. اذا كاين فقط في هذا الاختيار بي هو اللي فيه ناقص 8 زائد فيه الاول نيجاتيف والثاني بوزيتيف. هنا كنشوفوا الكوس نيجاتيف والسينوس بوزيتيف. اذا الاختيار الصحيح هو الاختيار بي. يعني النتيجه بلا ما نكمل. الا بغيت نكمل نعرف لي فالور نكمل، ولكن هنا الا بغيت بلا ما نكمل حيت مهم الوقت مهم بزاف. الوقت راه مهم بزاف. الوغ الا عرفت النتيجه بلا ما نكمل مزيان. اذا هنا غادي الا بغيت نكمل غتكون هذه هي موان زائد دومي. غنحافظ ديك الطابلو ديال لي فالور ايزويل ديال الكوس والسينوس. الكوس تيتا سينوس تيتا. ندير السينوس في هذا الكوس وهنا تيتا. انا ندير لكم في المرحله الثانيه وتكونوا عارفين هذا الساخر غير باش تحدد منه لو سين شكون هو بوزيتيف شكون هو نيجاتيف. اذا غادي يعطينا هنا موان زائد دومي. وممكن تلاحظوا غير ملي ترسمت لو ساخر اصلا هما كيتبادلوا. واحد كيكون غاسين 3 سور 2 وواحد كيكون موان زائد ان دومي. يعني هادو اللي كيبقاو دايخين فيهم. هاد لا فالور غادي جات كبيره هادي هي اللي تكون غاسين 3 سور 2 هادي تكون ان دومي. دائما غاسين 3 سور 2 ان دومي هما اللي كيمشيو مع بي سور 3 و بي سور 6. كوز ديال بي سور 3 الا بقيتي حافظو مزيان هو ان دومي. كيبقى فقط تشوف لو سين. اذا هنا كاين عندك بي سور 3 الكوز بي سور 3 محفوظ هو ان دومي. كوز ديال بي على 3 هو 1 على 2. اذا وحيد نيجاتيف موان ان دومي. هنا بلس هادي ان غاسين 3 سور 2 اي. الا نشرنا هادي 16 على ناقص 2 غتختزل 2 مع 2 تبقى 8. دونك هي ناقص 8 زائد اي 8 غاسين 3. مزيان. ندوزو مانتنون لا كيسيون الثانيه. لا كيسيون نيميرو 2. الوغ فهاد لا كيسيون الثانيه شنو عندنا؟ سؤال 61 شنو عندنا؟ عطاونا اذا كان تيتا عدد حقيقي فان كوس اس 3 ديال تيتا يساوي. اذا عطاونا تيتا حقيقي وعطاونا كوس ديال اس 3 ديال تيتا. كوس اس 3 خصنا تفكروا واحد المساله. تفكروا لينياريزاسيون. ملي كنحيدوا الاس يعني لاحظوا هاد لي فورمول هادو كوس اس 3 ديال تيتا تساوي هاد لي فورمول هادو كاملين. هنا واحد بارتي في الكور ديال لي نومبر كومبلكس. هاد الاسئله بجوجهم في لي نومبر كومبلكس هادي راه فيها لينياريزاسيون. يعني خصنا لينياريزيو معروف واحد الفورمول ديال لينياريزاسيون كنستعملوا لي فورمول ديال اولار هما هادو اي تيتا زائد ليكسبونسيال موان اي تيتا على 2. فيما يخص السينوس كيكون فيها سينوس تيتا ايكال ليكسبونسيال اي تيتا موان ليكسبونسيال موان اي تيتا سور 2 اي. هادي فورمول هادو تري امبورطون بور لينياريزي. باش نلينياريزيو خاصنا نكونوا حافظين هادو. اذا الا رفعنا اس 3 داكشي اللي غادي ندير هنايا. دونك غيكون كوس اس 3. هنا الريداكسيون ملي كتكون كتخدم في الوسط بلا ما تركز على الريداكسيون لان انت فينالمون غتكوشي غير لو شوا. اذا هنا شنو غنديرو؟ كوس اس 3 غنشدو هادي نرفعو اس 3 اي تيتا زائد ليكسبونسيال موان اي تيتا على 2 بويسونس 3 ونشرو ايدونتيتي روماركابل. هنا فاش نشرو ايدونتيتي روماركابل كاين اللي ما حافظش. المهم جوج اس 3 هي 8. كاين اللي ما حافظش ايدونتيتي روماركابل باش ينشر هنا ممكن يفككها يرجعها بحال هاد الشكل هذا ديال بحال هاد الشكل هذا. يرجعها بحال هاد الشكل هذا يدير
مثلا ليكسبونونسيال اي تيتا زائد ليكسبونونسيال موان اي تيتا لو تو على بويسونس 3 يفككها بحال هكا ليكسبونونسيال اي تيتا بلس ليكسبونونسيال موان اي تيتا مضروبه في ليكسبونونسيال اي تيتا بلس ليكسبونونسيال موان اي تيتا او كاري. هاولي يدير الاو كاري ينشر هذه تطبق فيها ليدونتيتي وعاد يزيد ينشر. حتى هذه الطريقه ديال اس 3 وديال اس 4 الا ما كنتيش حافظ ليدونتيتي وماركر، ولكن من الاحسن تكون حافظ ليدونتيتي وماركر وغتجي فرصه ان شاء الله غادي نشرحوها من بعد. واحد الطريقه سهله باش تبقى عاقل لي زيدونتيتي وماركر. اذا هنا ليكسبونونسيال اي تيتا دونك حنا نديرو ايدونتيتي وماركر الاول اس 3 بلس 3 الاول او كاري كنقسم الاس من هذا وكنبقاو نزيدو في هذا الاول او كاري فوا ليكسبونونسيال موان اي تيتا. هنا كاينه بلس دونك كلشي غيكون فيه البلس ما كاينش مشكل. بلس 3 ليكسبونونسيال اي تيتا دابا العكس نقص من هنا وزدت من الاس ليكسبونونسيال اي تيتا نضربها ليكسبونونسيال موان اي تيتا لو تو او كاري نطبقنا ليدونتيتي وماركر بلس اكسبونونسيال موان اي تيتا تو لا بويسونس 3. الا زدنا نشرنا هذه لا بويسونس هذه سور 8 وهذه ليكسبونونسيال 3 اي تيتا بلس هذه ليكسبونونسيال 3 ليكسبونونسيال 2 اي تيتا fois l'exponentielle moins e θ plus 3 l'exponentielle هنا e θ moins 2 l'exponentielle e θ. ممكن هذه نجمعهم حتى هما نديروها ديريكت في l'exponentielle وحده plus exponentielle moins 3 e θ. هذه لينياريزاسيون فاش نوصلوا هنا نكملوا هنا. الوغ كنجيبو هادوك اللي عندهم لي بويسونس متقابلين بحال هنا 3 اي تيتا وهنا موان 3 اي تيتا دونك غنجيبهم مع بعضياتهم 3 اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان 3 اي تيتا. كنجيب دائما هادوك اللي متقابلين باش نطبق عليهم فورمول ديال اولار. يعني هاد لي فورمول ديال اولار كيتحتاجوا دو فوا كيتحتاجوا المره الاولى باش كدير ليدونتيتي وتنشر هادشي حتى كتوصل للاخر عاوتاني كتطبقهم ريسيبروكمون باش تلقى باش ترجع للكوس. ملي كديرهم الكوس كترجعوا ليكسبونونسيال كتبدا خدام في الاخر خصك ترجعو على شكل الكوس. يعني خصك تعاود تستعمل هاد ليدونتيتي هاد لي فورمي ديال اولار. اذا بلس هادو اللي نشرناهم غيعطينا 3 اكسبونونسيال 2 اي تيتا موان اي تيتا. هنا حيت كنضرب داكشي جمعنا لي بويسونس كتبنا بحال هكا هنا اي تيتا 2 موان اي تيتا رجعت ليا هادي دونك غيعطينا ليكسبونونسيال اي تيتا بلس 3 ليكسبونونسيال وهادي مع هادي موان اي تيتا مزيان على 8. دابا هادو متقابلين شنو تيساوي العلاقه؟ هاد العلاقه شوفوا هاد العلاقه مزيان هاد الجوج هادي اللي رجعنا الجافا رجع الضرب. يعني الا كان عندك ليكسبونسيون اي تيتا ممكن نستنتجو نكتبوها هنا ليكسبونسيون اي تيتا بلس ليكسبونسيون موان اي تيتا ممكن نرجعوها هي دو فوا دونك هاد الجوج ترجع الجافا هي دو فوا كوس ديال تيتا. اذا هاد الجوج كترجع الجهه الاخرى رجع الضرب. ولا ممكن نفرقوا هنا على ويد هاد ويد نفرقوا دونك ماشي مشكل بجوجهم صحاح ممكن تبقوها هكا. اذا هنا 2 كوس تيتا وإلا كان هنا اكس هنا اكس هنا يكون 2 كوس اكس كان هنا 3 اكس 3 اكس يكون 2 كوس 3 اكس. اذا هنا عندنا لاحظوا معايا شوفوا نطبقوها على هذه نطبقوا هاد العلاقه هذه على هذا ليكسبونونسيال على هذا. اذا غيعطينا 2 كوس ولكن ديالاش ديال 3 تيتا كحيد غير اي داكشي اللي شاط ليك هو تيتا ديال 3 تيتا هو لونغل بلس هنا مقسوم على 8 غادي نخلي 8 في بلاصتها 3 غنعمل بها وتبقى لي ليكسبونسيال ديال اي تيتا بلس 3 كممكن نعمل هنا ب 3 هنا دونك غيبقى لي ليكسبونسيال اي تيتا بلس ليكسبونسيال موان اي تيتا قلنا هي هذه قلنا هي 2 كوس تيتا. اذا نختزل نعمل كلشي نفرق على جوج نختزل غادي تبقى لي اولا نعمل هنا ب 2 هنا ب 2 هنا 8 دونك غادي تبقى لي 1 سور 4 فاكتور حيت هما مخلينا عاملينها 2 على 8 هي 1 على 4 هنا كوس ديال 3 تيتا بلس 3 كوس ديال تيتا. اذا شكون هو الاقتراح الصحيح؟ الاقتراح الصحيح هو بي. اذا الاقتراح الصحيح هو بي 1 على 4 كوس 3 تيتا بلس 3 كوس ديال تيتا. مزيان. maintenant ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. هادو بالنسبه نقول لكم لاستيوس بالنسبه اللي شاف راسو متمكن في الامتحان كيفاش يقدر يدير يبقى ايماجيني هادشي في البال ديالو. بارفوا نديرو كالكول في الدماغ ديالنا حيت الامتحانات كاملين راكم عارفين كي سؤال الهدف هو تربح الوقت الهدف هو تخدم لو ماكسيموم في الامتحان.
اذا في هذا السؤال هذا كيفاش ممكن دير هاد الاسئله بحال هادو كيفاش ممكن دير الاسئله بحال السؤال بحال هذا مثلا ممكن يعني تيماجيني الفورمول ديال اولا تقدر ليه في نورمالمون ديريكتومون خصك تكون فايت لك عطيك فكره عليها. وفاش ترفع اس 3 كتعطيك 8 هنا، يعني تقول 8 وبويسك زائد غيبقى فيها غير بلوس، يعني غيكون الفورمول كلها فيها الكوس كوس كوس، يعني يكون فيها الكوس ملي كيكون فيها بلوس حيت باش يعطيك السينوس خصو يكون موان. اذا هذه بلوس رفعتيها اس 3 غيبقى البلوس، وهنا 2 اس 3 يبقى 8. ولكن واحد ليكسبونسي مع ليكسبونسي كيعطيك 2 كوس، الا رجعتيها هناك يعني دابخي هاد الفورمول هادي كيساوي 2 كوس، اذا جعل 8 يعطيك 1 4. يعني انا نتفكر بان 1 4، اذا نبقى شاك غير في هادي وهادي، هادو ما نشكش فيهم حيت 1 8 لا، حيت الفورمول كطبقها دو فوا، ملي كترفع اس 3 كتعطيك هنا 8 والفوق كتنشرها، ولكن ديك 8 اللي لتحت راه الفوق ملي نشرتيها خاصك ملي غتبغي ترجعها الكوس غترجع 2 كوس، كيف ما كانت غترجع 2 كوس. اذا ديك 2 سور 8 غترجع 1 سور 4، يعني غطيح على بالك بان هادي وهادي، وبويسك فيها غير بليس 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 دونك ما يكونش فيها ما يكونش فيها السينوس، الا يكون فيها الكوس. يعني ممكن تعرف الريبونس غير بالزربه، ولكن هادي حتى تكون فاهم مزيان، ما يمكنش دير هادي وانت ما فاهمش مزيان هاد الفورمول الاولى مزيان. حلت السؤال هذا نفس الشيء، ممكن باغ اكزومبل تقول الغاسين دو الموديل هو 8، هو غاسين دو 2 يعرفوا اس 8 غيولي هو 16، والاخرى فيه كيكون فيها غاسين 3 سور 2 ولا 1 سور 2، اذا غترجع حيت الكوز ديال بي سور 8 شحال ما ضربتيه 3 و 5 في 7 فهادي يبقى 1 سور 2 ولا 3 سور 2، ويقدر يكون كاع مثلا يكون واحد. في هذه الحاله هذه الا كان شي سامبليفيكاسيون يعني 16 على 2 غتبقى هي 8، او نقولوا كاع مثلا 16 على 1 غتكون هي 16، يعني ما يمكنش ترجع 4، يعني عين الموديل ما يمكنش ترجع 4، يعني عين الموديل ديال هذا زائد اس 8 غيكون هو غاسين ولا حسب الموديل ديال هذا الموديل ديال هذا ما خدامش، يعني بقى شاك غير في هادو اللي فيهم 8، بقى شاك غير في هادو اللي فيهم 8 وغتشوف تما غترسم غتشوف ديك لونغل ملي كترفع اس 8 تضرب غير في هذه اس 8، حيت انت عارف ملي كنرفعوا اس 8 فقط لونغل هي كتضرب في اس 8، ملي غتضرب في اس 8 غتمثل هذه على لو ساكل وغتشوف شكون هو الكوست ديالها اللي والسينوس ديالها اللي بوزيتيف. صافي اكزاكتومون غطيح في هاد لا ريبونس هادي هي اللي صحيح بطبيعه الحال كيما ديك لو ساكل اللي كنا رسمنا. اذا الاختيار الثاني هو اللي صحيح. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. السؤال اللي من بعد قال لنا اذا كان اكس من المجال 0 1 فان، اذا السؤال هذا كاين في لي سويت لو سامبلومون كنطبقوا فيها القاعده ديال كيو اس ان. اذا نشوفوا الليميت ديال شي حاجه فيها ان نطبقوا القاعده ديال كيو اس ان. كيو اس ان معروفه كتكون فيها 4 ديال الحالات، الا كان كي ما بين 1 و موان 1 كتكون ليميت هي 0، كان كبر من 1 كتكون هي بلس انفيني. كان بطبيعه الحال نتوما عارفين الحالات هادو ممكن ترجعوا ريزومي الدرس. حنا شنو غادي نديرو هنا نحسبوا الليميت. اذا هاد الليميت هادي ممكن نشركوها باش ترجع ساهله، لان الا حسبتي هادي 1 موان اكس بويسونس ان اكس ما بين 0 و 1 هادي غترجع اكس تخيك ما بين 0 و 1 تخيك غترجع هادي 0 اس لانفيني، عفوا غترجع 1 ناقص اكس صغر من 1 وغترجع عدد اس لانفيني هو القاعده ديال كيو اس ان غتكون طون فير 0 حيت ديك العدد 1 ناقص اكس ما بين هادي، ولكن 1 بلس اكس غتكون طون فير بلس انفيني حيت 1 زائد اكس غتكون كبر من 1. نعاود نشرح هذه عفاكم. هاد 1 ناقص اكس باينه ما بين 1 و 0، اذا الليميت ديالها ملي غترفع اس ان غتكون طون فير 0، ولكن 1 زائد اكس كبر من 1 ستريت بالتأطير عادي هذيك ما غنشرحهاش. دونك شنو غادي نستنتج؟ هاد 1 زائد اكس اس ان طون فير بلس انفيني، هذه فورم انديتيرميني. تحاول تقدر تكون خرجت شي حاجه غير تاول. الوغ هنا الفكره شنو هي؟ باش نحيد هاد لا فورم انديتيرميني كاين بزاف ديال لي زاستيوس هنا، هو نجمعهم نحافظهم على نفس البويسونس. اذا غترجع 1 ناقص اكس و 1 زائد اكس لو تو لا بويسونس ان، وعاد دابا دير التأطير. اذا غترجع 1 ناقص اكس او كاري، هذه الايدونتيتي روماركابل اس ان. هذا دابا 1 ناقص اكس او كاري راه باينه بالتأطير عادي، راه ما بين 1 و 0 حيت اكس ما بين 1 و 0 ترفع او كاري غير تأطير عادي وضرب في ناقص غتولي ما بين ناقص 1 و 0 وتزيد 1 غتولي ما بين 0 و 1. اذا ما بين 0 و 1 غيكون ليميت ديالو طون فير 0، اذا لا ليميت غتكون هي 0 وبالتالي لا ريبونس الصحيحه هي سي.
لا ريبونس الصحيحه هي سي. بالنسبه لا كيسيون 64 شنو عندنا في لا كيسيون 64؟ ensemble de définition de la fonction f de x. Donc attends, on a une fonction x associée, donc la fonction x associée f de x كتساوي 1 على x moins 1 ln ديال 1 زائد 1 على x. شنو هو لو دومين؟ إذا هنا لو دومين دي اف معروف، كنديرو x appartient à خص يكونوا جوج شروط. خص يكون المقام إذا خص يكون مقام ديفيرون دو زيرو، هاد لو دينوميناتور ديفيرون دو زيرو، داكشي عاوتاني المقام هنا خص يكون x تا هو ديفيرون دو زيرو، وهنا داكشي اللي داخل الأقواس لي بارونتيز خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. هادي يعني شنو استفدنا هنا؟ x ديفيرون دو 1 et x ديفيرون دو زيرو. أنا كنحاول في الامتحانات كاملين مكنخدمش بالريداكسيون بزاف، نقدر غير كيفاش تلقاو لا ريبونس. إذا هنا غتوحد المقامات ضروري ما عندكش حق دير اكس دير جداء طرفين جداء وسطين. هنا هذه فكره مهمه لان اكس ابارتيان ما تعرفش لو سين ديالو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، يعني ما عندكش حق دير جداء طرفين جداء وسطين. وحدوا المقامات بحال هكا نديرو طابلو دو سين، اش خصو يكون بوزيتيف. طابلو دو سين ديال هذه خصك تزرب عليه بالزربه، اكس بلس 1 كتنعدم في موان 1، اكس كتنعدم زيرو، اذا موان 1 صغر من زيرو، هنا بلس انفيني لا موان انفيني. هنا اكس كيخالف قلنا زيرو، هنا اكس ديفيرون دو 1 اذا كاين جوج ديال لي فالور، وهنا غادي نديرو x بلس 1 و x بلس 1 و x حيت البرودوي ديالهم نقدر بحال البرودوي بحال القسمه. اذا كاينين دو سوليسيون، هنا زيرو هنا زيرو، هنا سين دو هو اشاره هذه في هذه، بلس في البلس هي بلس، هنا موان هنا بلس. اذا حنا خصنا يكون بوزيتيف ستريكت، يعني ناخذ هذا الانترفال هذا لونسومبل دو ديفينيسيون غتكون فيها موان لانفيني حتى لهنا زائد هذا الانترفال هذا، ولكن غنحيدو واحد. اذا لونسومبل دو ديفينيسيون غتكون هي موان لانفيني حتى موان زان، موان زان اوفير حيت خصنا ستريكت، يونيون من زيرو حتى بلس انفيني، ولكن خصنا نحيدو واحد. اذا من زيرو 1 يونيون من 1 بلس انفيني، وبالتالي لا ريبونس الصحيحه غتكون هي دي. لا ريبونس الصحيحه غتكون هي دي. تري بيان. بالنسبه لا كيسيون الاخرانيه كاع عطاونا اون فونكسيون، دونك كيسيون كانت بسيطه، عطاونا اون فونكسيون قال لك حسب لا ديريفي ديالها اف دو اكس. لا فونكسيون عطاوها لنا دايره بحال هكا، اف دو اكس هي اكس او كاري موان زا موان اكس عفوا في ليكسبونونسيال 1 سور اكس. هنا دونك ديريفي خاصنا نطبقو القاعده اف في، دونك اكس او كاري موان اكس نزرب عليها بالزربه في 1 سور اكس بلس x au carré moins x في ديريفي ليكسبو كنديريفي داكشي لداخل في ليكسبو 1 سور x. هنا x au carré هي 2x moins 1 في ليكسبو 1 سور x، وهذه كتبقى x au carré plus x au carré moins x 1 سور x. 1 سور x ديريفي ديالها هو moins 1 سور x au carré فوا ليكسبو 1 سور x. هنا غتعمل بالاكسبونسيال 1 سور x، هنا غتبقى لك 2x moins 1، هنا بلس 1 بلس هادي، دونك غتولي بلس مع الموان هي موان، و x او كاري موان x هادشي كامل في واحد على x او كاري. إذا هادي إلا بغينا نزيدو نحسبوها 2x moins 1، هنا ممكن نختزلو x او كاري على x او كاري، موان مع موان هي بلس x على x او كاري في ليكسبونونسيال بواحد على x. علاش اختزلت؟ حيت هما مختزلين. هادي عطينا 2x moins 1 دونك هي moins 2، وهادي بلس 1 سور x في ليكسبونونسيال 1 سور x. إذا شكون الجواب اللي صحيح؟ الجواب اللي صحيح هو دي. الجواب الصحيح هو دي. ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله باش نكملو الامتحان، نخدمو دوطخ بارتي من البريباراسيون بالنسبه لي كونكور. او revoir.